السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الأوفياء، مرحبا بكم في عرض جديد على القناة. العرض ديال اليوم غادي يكون الطلب بخصوص طلب بعض المتتبعين اللي طلبوا لنا شقة صغيرة بثمن مناسب في الهراويين. إذا هاد الشقة هادي راه كتواجد في منطقة الهراويين حدا مرجان بالضبط، ال étage quatrième étage. بالنسبة للشقة ماشي سكن اقتصادي، شقة زوينة مصلوحة، زوينة مصلوحة ما شاء الله. الشقة كتواجد في ال quatrième étage، منطقة الهراويين قرب مرجان. إذا الناس اللي مهتمين بهذا الموقع كتشوفوا معنا الشقة ما شاء الله راه مصلوحة. هنا عندنا الصالون، إذا كتكون من صالون وجوج الغرف وحمام ومطبخ. إذا هنا الشكل ديال الصالون كي كتشوفوا معايا، إذا هو هذا. اذا ما شاء الله كوزينه هي هذه، هذا هو الشكل ديال الكوزينة. اذا كيف قلت لكم الثمن ديال هذه الشقة هذه 22 مليون بالفراش، ثمن غير قابل للتفاوض. اللي مهتم بهذه الشقة ما عليه الا التواصل معنا على الرقم اللي غادي نخلي لكم. اللي ما قدرش يتواصل معنا خلي لنا فقط message في واتساب وان شاء الله راه غادي نجاوبكم. بالنسبة للناس اللي ما مشتركينش في القناة اشتركوا في القناة باش يوصلكم اي جديد.